بعد ما نيك كان طلع الدس، ام انا ما اعمل دس، ما ارد له عليه، بقول لك يو نوت ايفن ورث ات، انت حتى مش مستاهل اني اعمل دس لحدا كلامه مش عارف يركبه، مش عارف يحط الكلمات على البيت. عم بغني fuck all of you بأوتو تيون، حاطط أوتو تيون عم بحكي fuck all of you، بمسك الميكروفون هذا بلفه هيك بصير سلاح. I'm popping an extra clip، عم بحط كمان كليب then cock it and shoot and I'm popping pa, pa, pa. بالكلام تبعي بالليركس بطخك بنهيك. اللهم جيبك يا طولة البال. جاهزين هذا اللاين يا شباب؟ هذا من أعظم اللاينز اللي عمره أمينيم كتبهم بحياته. ماشي عليه وعم بحاول ما يقع لا هون ولا هون. We are back يا جماعة يا ستانز، طولنا عليكم معلش. اليوم رح نعمل واحدة من أغانيه المفضلة من الألبوم الجديد Music to be murdered by Side 1 Side A. It's gonna be good. Let's go. قبل ما نبلش بدي أسمعكم البيت لحالها بس بدون الكلام، شوفوا قدي اللي كتبها واحد رائع بصراحة. يعني هلا عشان بس لما نسمع الغنية تشوفوا قد ايه هي حلوة الغنية يا زلمة. ايش بقول لك؟ بقول لك pray see the mall little boy you can learn. ادعي ادعي يا ولد انك رح تشوف بكرة، ادعي انك انت رح تصحى بكرة الصبح وتشوف. little boy you gonna learn، رح تتعلم رح تشوف. بقول لك all them pretty bitches lay your ass in the earth. all them pretty bitches، كل البنات والحلوين اللي انت بتحبهم بتضلك تلحقهم. they're gonna leave your ass in the earth، رح يتركوك مدفون بالأرض، رح يخربوا بيتك. لا تخلي النسوان تضيعك. You ain't sold your last rock. انت لسه ما بعت اخر روك. هلا الروك اللي عم بحكي عنها هي مخدرات، زي حجرة مخدرات بتكون كراك. لك انت لسه ما بعت اخر حجرة عندك. You just better earn. يعني روح بيع، روح اعمل مصاري، روح زبط حالك. But I pray you see your ma little boy you can learn. بس ادعي بنفس الوقت انك رح تشوف بكرة، انك رح تضلك عايش. حياتهم صعبة هدول. I'm a product of property, hopping up out of that poverty, profiting off of copping and scrapping and property off of a possible monopoly. شو هالفلو يا زلمة؟ شو هالفلو رويس ذا 5-9 يا زلمة؟ رويس ذا 5-9. شوف شو بقول لك يا زلمة. I'm a product of properly hopping up out of that property, profiting for all a copping and scrapping that property off for a possible monopoly. بقول لك I'm a product of properly hopping up out of that poverty. يعني أنا الناتج تبع إنك أنت تقدر تطلع من البوفرتي، الفقر اللي أنت عايش فيه. And profiting، تعمل profit، تحاول تعمل مصاري. Copping and scrapping، يعني تحاول من هون من هون تعمل مصاري. That property، بحط اشترى بيت اشترى أرض عشان يبيع عشان يسوي. All for a possible monopoly، كل هذا عم بسويه عشان يكون عندي monopoly. المونوبولي اللي هي الاحتكار. يعني عم بحاول أنا أبني، أطلع من الفقر اللي أنا فيه وأطلع حالي وأبني وأعمل فلوس عشان أحتكر السوق يصير معي فلوس.
least. Out of that poverty, profiting off of copping and swapping that property out for a possible monopoly. Trying not to adopt my father's old philosophies. Same time, I'm praying to God that everything works out at his colonoscopy. Like, I'm trying not to adopt my father's old philosophies. I'm بحاول إني ما أمشي بنفس الطريق اللي مشي أبوي. أبوه كان مدمن على مخدرات، على الكوكايين. لك أنا مش عم بحاول إني ما أمشي بنفس طريق أبوي، ما أعمل زي أبوي. بس بنفس الوقت I pray to God، بدعي لله that everything works out at his colonoscopy، إنه الإجراء اللي رح يعمله بالمستشفى اللي هو التنظير، إنه يا رب يا رب يطلع إنه كل شيء تمام. بديش أتبع طريق أبوي، بس نفس الوقت بتمنى له الصحة، بتمنى له العافية. My father's old philosophies. Same time I'm praying to God that everything works out at his colonoscopy. I'm walking across a suicidal tightrope intentionally. While the demons coming out of me, wifey's on the side of me talking sense into me. Without she I feel incomplete mentally. She's been sent to me right there since 9-6. Worst nightmare to side chick. Some things are just meant to be. This is it for me. Give my daughters a kiss for me. Y'all call this fame, I call this shit alcoholistic infamy. Uff, uff, ya zalame. Uff, ya zalame. Ah. Like I walk in the crossroad, suicidal tightrope intentionally. لما تكون انت في السيرك بكون في خط هيك نحيف بكون ماشي عليه وعم بحاول ما يقع لا هون ولا هون، وبقول لك انا مشيت على هذا اللاين، على الخط هذا النحيف بالعمد intentionally، وبسميه suicidal tightrope اللي هو الخط الانتحاري. طبعا هو عم بيحكي هون عن الادمان للكحول اللي كان عنده اياه زمان. بقول لك انا كنت عارف اني مدمن بس ضليت اشرب، فمعناته صرت ماشي على الخط رح اوع يا هون يا هون بس عمدا، فانا اذا وقعت رح انتحر. While the demons coming out of me، لما تكون الاشباح عم تطلع مني، الديمن اللي هو الشياطين عم تطلع مني. ليه هيك عم بيحكي؟ لانه في فتره قرر انه بده يوقف شرب ويصير سوبر، فطبعا معانا كتير بصحته يعني، فحس حاله كانه الشياطين عم تطلع منه. While the demons coming out of me، وهي الشياطين عم تطلع مني. Wifey's on the side of me، wifey مرتي حبيبتي جنبي عم تدعمني. She's on the side of me talking sense into me، ضلها تحكي معي، ضلها تحاول تخليني أضل ماشي صح، أضل تفكيري منطقي. Without she I feel incomplete mentally، بدونها أنا بحس حالي خالي الفكر، بعرفش أفكر مزبوط. She's been sent to me، مبعوثة بعتت لي. Right there since 9-6 worst nightmare to the side chicks. She's been right there جنبي since 9-6 since 96 من سنة 96 وهي معي. She's a worst nightmare to side chicks. الside chick لما انت يكون عندك بنت على جنب هيك، هي مرتي worst nightmare، هي الفيلم الرعب للside chicks هدول. Some things are just meant to be، انه انا مكتوب لي اني اكون مع هاي البنت، مع مرتي يعني. She's been sent to me right there since 9-6 worst nightmare to side chick. Some things are just meant to be. This is for me. Give my daughters a kiss for me. Y'all call this fame, I call this shit alcoholistic infamy. But like this it for me، خلص وقفت انا. Give my daughters a kiss for me، يعني كنت رح اموت، روح اعطي بوسه لبناتي. انتوا بتسموا هذا الحكي فيم، هاي الشهرة، انك تكون انت شارب ورابر مشهور بس صحتك مش كويسة. I call this shit alcoholistic infamy، انه الشهرة هاي مغذية بالكحول، مغذية بالكحول، وهذا مش اشي مزبوط. For me, give my daughters a kiss for me. Y'all call this fame, I call this shit alcoholistic infamy. Targeting my kids and babies through population and gun control. Shit make me wanna make 100 more. هون رويس عم بيحكي لك على الشعب الأمريكي، وبالتحديد العنصر الأسود، هم الناس السود اللي عايشين بأمريكا. طول عمرهم عايشين بفقر، طول عمرهم ما عندهم الفرص اللي الناس تانية عندها إياها، وهذا كله طبعا تأثير لما كانوا هم العبيد قبل 50 سنة، بالخمسينات بالذات بالضبط. خلص هذا الموضوع، تخيل، بقول لك من وقت ما احنا كنا عبيد لهلا ما عندنا نفس الفرص، لهلا عم نعاني. فهو بيحكي هون مع الحكومه، الحكومه ما عم بتساعد هذا الموضوع. بقول لك الحكومه عم تستهدف اولادي through population and gun control، عم بيتحكموا بعدد السكان، عم بيتحكموا بالفرود.
الفرود دائما لما تشوف واحد اسود معاه فرد الشرطه بتنط عليه، بس لما تشوف واحد ابيض معاه فرد مش شرط، في عنصريه. بقول لك انا لما اشوف هذا الحكي shit makes me wanna make 100 more، بصير بدي اخلف كمان 100 ولد عشان احنا نتحكم. make a bigot racist uncomfortable. البيجت اللي هو الواحد المتخلف اللي شايف حاله كتير، وريسست يعني عنصري، فانا بدي اروح اخلف كمان 100 ولد اسود عشان اخلي الناس هاي العنصريه اللي بالحكومه uncomfortable، يصيروا حاسين حالهم مش مرتاحين. Make a bigot racist uncomfortable. If y'all against talking reparation, then I'm not against the thought of separation. Why the politicians and the white and privilege act ties is different from segregation. That's funny, bro. Segregation is being told where I'm gonna go. Separation is being woke and going wherever I wanna go. Wow, نهاها يا زلمة نهاها. بقول لك إذا أنتوا you're against the talk and reparation، يعني إذا أنتوا يا حكومة ما بدكم تحكوا بموضوع الريباريشن. الريباريشن إنك أنت لما تصحح غلط، هو قصده عن الغلط اللي تسببت فيه الحكومة والناس البيض على الناس السود. يقول لك إذا أنتم ما بدكم تحكوا بهذا الموضوع إنه نصحح الأمور، then I'm not against the thought of separation. معناته أنا مش ضد فكرة separation، إنه إحنا نفترق عن بعض، إنه السود لحال والبيض لحال. بس هي كانت زمان إذا بتتذكروا. While the politicians that are white، كل السياسيين البيض السياسيين اللي بالحكومة اللي لونهم أبيض and privileged اللي معهم مصاري، يقول لك كيف هذا الفرق بين segregation؟ هلا في عندك separation انك تفصل اشي عن اشي، في عندك segregation انك تمسك هذا الاشي تحطه هون لحاله وتبعده لبعيد وتعطيه قوانين وحريات غير عن هاي السكشن. يقول لك that's funny bro، انه انت يعني اللي عم تحكيه تافه. Politicians and white and privilege act ties is different from segregation. That's funny bro. Segregation is being told where I'm gonna go. Segregation is being told where I'm gonna go. إذا أنت بدك تعمل لي segregation، يعني أنت رح تقول لي أنا وين أروح وشو أعمل، وين كيف أعيش حياتي. بس separation إنك تفصل is being woke، إنك أنت صاحي and going wherever I wanna go، وأروح وين ما أنا بدي أعمل اللي أنا بدي إياه. Separation is being woke and going wherever I wanna go. جاهزين لأمنام؟ جاهزين لأمنام؟ Full of gold rope, wanted one though. They were so dope. Yeah. Was a have not, cause my pockets didn't have knots. I was so broke. On my last ride, for my slingshot, better haul ass. Don't be no slowpoke. Through the tall grass, run your ass off. Yeah. Oh no, got your pants caught on the fence post, getting chased. Got them jack boys, think it's about the force like a lint boom. Let him wing till it's late. They will tune tune. Do you live in room? Wing doom. Take it. تعالى بالفلو تبع منم يا شباب. بيلا. هلا منم عم بيقارن حاله برويس ذا 5-9. امينيم ابيض، رويس ذا 5-9 اسود. فعم بقول له انه I never sold dope for a gold rope، يعني انا ما عمري كنت ابيع مخدرات زي معظم السود، ما اضطريت اني اعمل هذا الحكي. ف I never sold dope for a gold rope. الجولد روب اللي هو الجنزير المعمول من ذهب. Like I wanted one though, they were so dope. كان بدي واحد، كان كثير جعبالي اشتري جنزير معمول من ذهب. They were so dope. الله حلوين كانوا. طبعا هو يعني مين عم بيحكي؟ في رابر اسمه LL Cool J. امينيم كتير بحب هذا الرابر لانه ربي عليه، وكان الانسبيريشن تبعته من هذا الرابر. وLL Cool J كان لابس هاي هذا السنسال. فهو وهو صغير امينيم بيقول لك نفسي انا كان يكون عندي هذا السنسال. Never sold dope from the gold rope, wanted one though, they were so dope. Was a have not cuz my pockets didn't have not. I was a have not. يعني انا المشرشح اللي معوش اشي. يقول لك انا have not because my pockets didn't have knots، لانه جيوبي ما كان فيها knots. knots يعني عقده، عقده لما تربط اشي يصير عقده، بس العقده بنفس الوقت المصاري. يقول لك انا كنت have not يعني معيش اشي because my pockets didn't have knots. شوف have not have knots. I was so broke. يقول لك انا كنت طفران معيش مصاري. I was so broke. On my last rock, for my slingshot, better haul ass. There'll be no slowpoke. On my last rock, the rock,
قبل كانوا عم بيحكي عن الروك اللي هي الحجرة اللي بس حجرة المخدرات. هو هون بيقول لك on my last rock، آخر حجرة معي from my slingshot اللي هي تذكروها هاي بتحط فيها الحجرة بتفلتها. better all ass don't be the slowpoke، إنه يلا روح خلص، خلصت آخر حجرة معي، بطل عندي إشي. I better haul ass، يعني لازم أحرك حالي. don't be no slowpoke، يعني ما تكون slowpoke، ما تكون بطيء. شوف كيف غير الكيدنس تبعه وحول الفلو فجأة. ها هلا بقول لك دونت بي نو سلو بوك، اللي بتذكر في بوكيمون اسمه سلو بوك بكون كبير هيك ثرو ذا تول جراس، اللي هو بكون دائما متخبي بالجراس بالحشيش. رن يور اس اوف، انه اركض اركض يا حمار. جيت يور بانتس كار اون ذا فنس بوست، يعني وانت عم تركض وعم تهرب نطيت فوق الفنس اللي هو زي الجدار، بس علقت اوعيك لما يكون معمول من حديد هيك ملفلف، وانت عم تركض حاولت تنط فوقه بس علق بنطلونك بالسياج. وال انا عم بركض from them jack boys. الجاك بويز هم لقب تعطيه انت للشباب تبعون الحاره اللي هم بيكونوا المتنمرين دائما اللي بيضربوك. لك they will tiptoe through your living room window، يعني رح يفوتوا من الشباك تبع غرفه القعده تبع بيتك. they will tiptoe هيك يعني على اصابع اجريهم. take your nintendo، بسرقوا النينتندو تبعتك and then skate، بركبوا على السكيت بورد وبهربوا منك. making you feel like you got bent over and raped، بحسسوك كأنه مسكوك وطعجوك هيك واختصبوك. little boy you're never gonna get no rope chain، بيقولوا لك انت يا حبيبي يا فاشل ما عمرك رح يصير عندك الروب تشين، ما عمرك رح يصير معك فلوس، ما عمرك رح تنجح وتقدر تشتري لحالك الجنزير اللي معمول من ذهب. get your shit stolen your lips swole، امينيم معانا هو صغير كانوا دائما يتنمر عليه يضربوه يسرقوا له اشياء. get your shit stolen، يعني get your lips swole، lip هاي lip شفة، swole يعني تصير هيك انه حدا فقعك بوكس وصارت شفتك هالقد. I became bitter as I get older I hate، I became bitter، صرت محمط صرت متضايق. as I got a little bit older، كل ما اكبر اكتر صرت محمط اكتر ومعصب اكتر. my hate was making me get cold، الكره اللي عندي اياه خلاني أصير بارد عديم الإحساس. أنا began to get a chipped shoulder، هلا لما تحكي أنا عندي chipped shoulder يعني معناته أنا صار معي موقف خرا ومتضايق منه، عندي a chip on my shoulder هيك بيقولوها، إنه كأنك حاطط هون إشي. هاي معناها إنه أنت شخص صار معك موقف خرائي وما حدا معبرك، فأنت صرت متضايق صرت معصب. Never gonna get no rope chain, get your shit stolen, your lips swollen. I became bitter as I got a little bit older. My hate was making me get colder. Began to get a chip shoulder, started to spit vulgar. Started to spit vulgar. صرت أعمل spit vulgar. vulgar يعني المقرف، الإشي اللي كتير سافل. I started spitting. صار spit البارز الراب تبعي كله كتير بذيء سيء. My zip code has been skid row, but I ain't. My zip code has been skid row. الزيب كود اللي هو انت مثلا عنوانك بتكون 25 شارع محمد والزيب كود تبعك 11818 مثلا. هو بقول لك الزيب كود تبعي has been skid row. skid row هو شارع موجود في هوليوود، معناته الشارع اللي فيه الفقر، الشارع اللي فيه ناس مدمنه، الشارع اللي اي حدا عايش فيه بيكون عايش حياه صعبه. فبقول لك انا الزيب كود يعني حياتي المنطقه اللي كنت عايش فيها كانت كتير خرا. but I ate every single beat that I spit over، يعني اي بيت اجتني اكلتها اكل، اكلتها اكل، يعني ضليت اكتب ميوزك، حطيت عقلي براسي وبس قعدت اكتب ميوزك. every single beat that I spit over the shit hole I escaped then I began to explode detonate then I began to explode and detonate. بعد ما حطيت عقلي براسي I began to explode، بلشت اتفجر، صارت كل الناس تعرفني، صارت ناس تحب الموسيقى تبعتي. I detonate يعني انت لما تكون في قنبلة وتكبس عليها الكبسة بتعمل detonate. هلا يا معلم من احلى اللاينز تبعون امينيم، حصة انجليزي اه تابعوا معي. شرب شوية مي. بقول
اقول لك ناو ذا ايست سايد، الايست سايد اللي هي المنطقه الشرقيه من ديترويت اللي انا عايش فيها اللي هي 8 مايل، they went schizo schizophrenic يعني انجنوا، صار عندهم انفصام بالشخصيه، فكروا اسمي بي سايد، they thought my name was بي سايد because they flipped over my tape. يا باي لما انت تعمل البوم او كاسيت زمان يكون في له جهتين صح، بتحط الكاسيت هيك بعدين بتلفه بتحطه على الجهه الثانيه بيكون في شيء ثاني على الجهه الثانيه، فبقول لك فكروا اسمي بي سايد ليه؟ لانه they flipped over my tape يعني مسكوا التيب تبعي و they flipped it over عشان يسمعوا البي سايد، مش في اي سايد وفي بي سايد، زي البوم ميوزك تو بي ميردر باي في سايد اي وسايد بي. حلو بقول لك they فكروا اسمي بي سايد لاني they flipped over my tape. هلا they flipped over my tape يعني انجنوا، they flipped over it يعني انهبلوا فيه، قلبت الدنيا عليهم قد ما حبوا الالبوم تبعي، ففكروا اسمي بي سايد لانهم قلبوا انجنوا. بس نفس الوقت بي سايد انت لما تكون عم تحضر الكاسيت والاي سايد يخلص بتطلع الكاسيت وبترجع بتلفه وبترجع بتحطه عشان تسمع الجهه الثانيه اللي هي البي سايد الجهه الثانيه. ان شاء الله تكونوا فهمتوها. And I won't hesitate to get them all bent so out of shape. يعني ما راح لثانية واحدة أتردد إني أمسكهم، أمسك كل الناس وأطعجهم طعج. أو bend them so out of shape. يعني أنا مستعد أمسك إشي وأطعجه طعج. ديروا بالكم مني. Now the east side went bit over the shithole I escaped. Then I began to explode detonate. Now the east side went schizo. Thought my name was B-side because they flipped over my tape. And I won't hesitate to get them all bent so out of shape. Shit, won't hold up, wait. I just tripped over my cape. Superman. And I'm not gonna let her treat the paper like I'm chopping. I'll let her dread, tell you I shred. Wow, yes, I'm wow, yes, I'm wow. And I won't hesitate to get them all bent so out of shape. But like, oh shit, hold up, wait. I just tripped over my cape. يعني يقول لك هو كان ماشي بقول لك شيت استنى هولد اب استنى يا حبيبي I just tripped over my cape يعني انا تفركشت على الكيب تبعتي. الكيب لما سوبرمان يكون لابس هذا الاشي الاحمر اللي طاير وراه هاي اسمها كيب. فهون بقول لك انا سوبرمان، انا كنت ماشي بس دعست على الكيب تبعتي زي لما تدعس على الدشداشه تبعتك وتتفركش فبتسمع بحكي سوبرمان هيك بالباك جراوند. شوف هذا اللاين احلى بي سايد كوز ذي فليبد اوفر ماي تيب. And I won't hesitate to get them all bent so out of shape. Shit, won't hold up, wait. I just tripped over my cape. Superman. Superman. بقول لك. Bent so out of shape. Shit, won't hold up, wait. I just tripped over my cape. أنا سوبرمان معلم، أنا سوبرمان. And I'm not gonna let her treat the paper like I'm chopping. I'll let her dress tell you I shred. So if you refer to the guy next to the doc, you meant Shredder. جاهزين هذا اللاين يا شباب، هذا من أعظم. من أعظم اللاينز اللي عمره إمينيم كتبهم بحياته. هلا هون إيش عم بيقول لك حبيبي؟ بيقول لك I'm not gonna let them treat the paper like I'm chopping a letter. أوكي؟ ال paper اللي هو ال paper الورقة اللي بكتب عليها. هلا هو بيقول لك I'm chopping a letter يعني أنا بمسك ال letter اللي هو الحرف وبقطعه تقطيع وأنا عم بكتب lyrics. أوكي؟ Dre, Dr. Dre will tell you how I shred. أوكي؟ كلمة شرد انك انت عم بتمزع تمام؟ اقول لك دري لو سألت دري هو بيقدر يقول لك هاو اي شرد، بيقدر يقول لك قديش انا كيف بمزع الكلام، بمزع البارز الليركس تاعتي اخت منيوكي. بس بنفس الوقت شرد انت لما تحط ورقة بالشردر مش في مكنة بتلاقيها بالمكتب تحط فيها الورق بفوت الورق بتفتفت بصير شرد بسموها بيبر شردر تمام؟ معاي؟ I just tripped over my cape and I'm not gonna let her treat the paper like I'm chopping I'll let her dress tell you I shred so when you refer to the guy next to the document shredder so when you refer to the guy يعني انت لما بدك تحكي عن والله هذا الشاب اللي جنب دكتور دري so when you refer to the guy next to the doc لما تقول مين هذا الزلمه مين هذا الشاب اللي جنب دكتور دري اللي هو امينيم you meant shredder انتوا قصدكم الشريدر انتوا قصدكم السفاح اللي بيعمل شرد للكلام للليركس بس بنفس الوقت اذا بتقراها الجمله next to the document shredder document
دوكيومنت، دوكيومنت يعني ورقة، ورق دوكيومنت بس بسموها دوكيومنت صح؟ دوكيومنت شريدر اللي هي الماكينة اللي انت بتحط فيها الورق عشان يصير شرد عشان يتمزق. So when you refer to the guy لما تطلع على الشاب next to the document shredder انت قصدك هذا الشريدر، بس document shredder دوك دكتور دري اللي جنب دكتور دري قصده انه الشريدر يعني امنم بيحكي، بس بنفس الوقت document shredder اللي هي الماكينة. اللهم جيبك يا طولة البال. Now the cops wanna set roadblocks on my head. الشرطة بدهم يهاجموني. They wanna set up roadblocks on my head. تعرف انت لما تكون ماشي بالشارع تلاقي الشرطة حاطين حاجز، هذا اسمه رود بلوك، يعني عامل بلوك للرود للشارع. الشرطة بدهم يحطوا رود بلوك على راسي عشان كلماتي، عشان الكلام الليركس اللي انا بحكيه. I got several bounties. الباونتي لما يكون في الشرطة حاطين عليك باونتي، انه اللي بيلاقي ام ان ام وبيجيب لنا اياه نعطيه مليون. يقول لك انا عندي several bounties، عندي اكثر من وحدة محطوطين علي. From the feds in every county. الفيدز اللي هم الفيدراليين، كل الفيدرالية بكل كاونتي، الكاونتي يعني لواء صغير، قرية صغيرة، كلهم حاطين علي باونتي on my head، بدهم اياني. I'm with a gal, انا مع بنت at checkers في محل بامريكا اسمه checkers، محل اكل يعني. Bumping fuck the police، حاطط غنية fuck the police تبعت NWA Niggas with the Attitude اللي هي الباند اللي ما بيعرف تبعت دكتور دري وايس كيوب وايزي اي، يعني هدول كانوا بالتسعينات من اهم الهيب هوب جروبس بتاريخ الهيب هوب كله. بقول لك I'm with a gal at checkers wiling bumping fuck the police what are federalis. الفيدراليز هم الفيدراليين، بس نفس الوقت I fed her rallies، عم بطعميها. I fed her rallies. Rallies اسم تاني للمحل هذا اللي اسمه checkers. This shit like a romper room. بقول لك هذا الموضوع زي romper room. Romper room برنامج بالخمسينات والستينات كان موجود بامريكا، هدفه انه يعلم الاولاد الصغار كيف يتصرفوا. فانا هو بقول لك انا حاس انه كل الموضوع هذا الراب جيم كلها زي romper room، زي البرنامج هذا. Why do I feel responsible for these kids؟ انا ليش حاس حالي اني انا مسؤول عن الاولاد اللي بتسمع الموسيقى تبعتي؟ ليش انا مسؤول عن الرابرز الصغار الضعاف، المامبل رابرز التافهين؟ All of whom I'm a father to. انا اب لكل هدول الناس. انا اب للاولاد الصغار اللي بتسمع الموسيقى تبعتي. انا اب لكل الرابرز اللي اصغر مني اللي اجوا بعدي. This shit is like robber room. Why do I feel responsible for these kids? All of whom I'm a father to. شوف هلا كيف بقلب الفلو تبعه وبصير بده يكسر ينيك اخت الدنيا. I'm a god to you. Y'all better worship the water I walk on. I'm a god to you. انا اله بالنسبة لإلك. You better worship the water I walk on. انت لازم انك تصلي وتعبد المي اللي انا بمشي عليها. هلا ليش حكى مي مش ارض؟ معروف انه جيسوس يسوع بيقولوا انه كان يقدر يمشي على المي. هو عم بشبه حاله بجيسوس بالله. اعبدوا المي اللي انا بمشي عليها. Or you're gonna meet your waterloo. او you're gonna meet رح تتلاقوا مع الواترلو. واترلو هي معركة بفرنسا صارت مع نابليون بسنة 1600 وبعرفش قديش. قال لك إذا أنتوا ما بتعبدوا الأرض والمي اللي أنا ماشي عليها you're gonna meet your waterloo، يعني رح أجي أعمل معركة عليك وأنهيك. Y'all gonna meet your waterloo. I get the flipping the mic as a murder weapon. I'm popping an extra clip and cuff and shoot. Then I'm popping. Do not let me catch you slipping. I will pop up and I'll take a spot from you. But yeah. بقول لك I get to flip in the mic as a murder weapon. أنا بمسك الميكروفون هذا بلفه هيك بصير سلاح. I'm popping an extra clip. I'm بحط كمان clip then cock it and shoot and I'm popping pop pop pop. بالكلام تبعي بالليركس بطخك بنهيك. God to you, y'all better worship the water I walk on. Y'all gonna meet your waterloo. I get to flip in the mic as a murder weapon. I'm popping an extra clip and cock and shoot then I'm popping. Do not let me catch you slipping. I will pop up and I'll take a spot from you. Do not let me catch you slipping. يعني اوعى اشوفك عم تعمل هون ولا هون ولا عم بتحاول اشي تعمله معي. I'll pop up and take a spot from you. اذا انت يا رابر حاولت تفلسف وما عملت منيح I'll pop up باجي انا بطلع هيك من تحت الارض and I'll take a spot from you. باجي باخد مكانك انت بمحل الراب. I'll get you
I'll get to doing what a leaky faucet do, but I ain't talking drip when I say that I'll get the drop on you. بقول لك انا راح اصير اعمل زي الليكي فاصت. الليكي فاصت هي الحنفيه لما تكون عم بتنقط ليكي، يعني بتسرب مي. بقول لك انا راح اصير زي الحنفيه اللي بتنقط مي. But I ain't talking drip. انا ما عم بحكي drip. drip هي نقطه، لما المي تنقط بسموها it's dripping، عم يعني بتعمل drip. بس بقول لك انا I ain't talking drip. الدريب بنفس الوقت لما انت تكون لابس بلينج بلينج، حاط اواعي وسناسيل وساعه وعرفت، بقول لك انا الراب تبعي ما بحكي عن الدريب، ما بحكي عن اني ايش لابس وشو معي سياره والحكي هاد كله. When I say that I'll get the drop on you, I'll get the drop on you، يعني رح اجيك رح اطلع لك من تحت الارض واطخك. I'll drop you، يعني بسقطك انت، بسقطك انت في مكانك. بس دروب بنفس الوقت هي دروب اوف ووتر اللي هي نقطة المي، فرجع ربطها بالليكي فاصل. يا باي When I'm popping an extra clip and come to shoot, then I'm popping. Do not let me catch you slipping. I will pop up and I'll take a spot from you. I get to doing what a leaky faucet do, but I ain't talking drip when I say that I'll get the drop on you. Singing fuck all of you in autotune. Singing fuck all of you in autotune. عم بغني fuck all of you بأوتوتيون. حاطط أوتوتيون عم بحكي fuck all of you. I'm too volatile and too grizzly to bear. أنا كتير volatile. الإشي اللي volatile اللي بيطلع وبينزل بسرعة. الإشي اللي بتفجر وبعدين بيهدى كتير بسرعة. بقول لك أنا مستعد أتفجر. I'm too grizzly to bear. أنا كتير grizzly. الجريزلي هو نوع من الدب بسموه grizzly bear. إنك أنت كتير كبير هيك. بس كلمة bear نفس الوقت إنك تتحمل. هو بيقول لك إنه أنا I'm too volatile and too grizzly. أنا كتير جهم، كتير بخوف انك انت تقدر تتحملني، بس نفس الوقت بير هي الدب، وبير نفس الوقت انك تتحمل الاشي، وجريزلي هو نوع الدب. بقول لك shit is getting to where عم بتوصل معي مرحلة انه I can't even shit in this chair، يعني مش قادر حتى اضل قاعد بهذا الكرسي، قاعد بس هيك عم بتطلع من بعيد، بدي اقوم اكسر الدنيا. I bust my ass for this shit and I swear. الي 20 سنة. الي أكثر من 20 سنة أنا بالراب جيم. I bust my ass for this shit، أنا تعبت، متت عبين ما وصلت لمحل ما أنا وصلت. I swear بحلف. It ain't even worth dissing someone so off beat they can't even figure out where it's hit the stick and the snare. شوف هذا اللاين ما أحلاه. هذا اللاين ديس على رابر او واحد اسمه نيك كانن. نيك كانن قبل سنه او سنتين طلع وعمل ديس على امينيم، بس بتخوت عليه امينيم، بتخوت عليه انه الفلو تبعه والكيدنس تبعه كان قد ما هو سيء مش عارف وين يحط الكلمات على البيت. فهلا بتسمع امينيم عم بتخوت عليه، بصير يبطئ كلامه مع البيت لانه بتخوت على نيك كانن. شوف كيف بحكيها هلا. شفت كيك اند ذا سنير بتخوت، بقول لك ات اينت ايفن ورث ديسينج، يعني انت ولا حتى مستاهل انه اعمل لك ديس، لانه انت يور سو اوف بيت، انت مش جاي على البيت، كلامك مش عارف حتى تحكي مع الموسيقى. فانت مش يعني يعني بعد ما نيك كان طلع الدس انا ما اعمل دس، ما ارد له عليه، بقول لك يور نوت ايفن ورث ات، انت حتى مش مستاهل اني اعمل دس لحدا كلامه مش عارف يركبه، مش عارف يحط الكلمات على البيت. And someone so offbeat that they can't even figure out where their words should hit the kick and the snare. May see tomorrow, little boy, you gon' learn. But them pretty bitches leave your ass in the urn. Yeah, that I'm gonna need to explain you okay. Eminem, إنسان مش معقول. Eminem مش معقول. إيش بتحبوا يا ستانز نعمل أغنية لإمينيم المرة الجاية؟ حطوا لنا في الكومنتس. See you next time. In the middle of middle, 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 then we know that we middle to middle, middle.